مرحبا، زمان ومن إيناس، هاي، كيفك؟ أنا منيحة. شو أنت مالي في رياكتك إسا؟ كملت أتعلم موسيقى. موسيقى؟ ليش شو؟ إيه. عاد أنت شاطرة. مرحبا، كيفكم؟ بتمنى تكونوا بخير. أنا اسمي طيبة وبدي أحكي لكم عن الموسيقى. الموضوع لهذا الفيديو هو تأثير الموسيقى على العقل والجسد. قرأت شي 5-6 أبحاث بمساعدة صديقي أوش، ودورت لكم عليه كم فيديو أونلاين، ولقيت كم هائل من المعلومات المثيرة للاهتمام. لو في مجال بخلصش حكي عن الموضوع، بس حاولت أختصر وألخص قدر الإمكان عشان يسعوا هالفيديو القصير، وهذا اللي طلع معي. أول تجربة قرأت عنها انعملت على فئران. هدف التجربة كان فحص تأثير الموسيقى على تنظيم ضغط الدم. الموسيقى اللي استعملوها كانت مقطوعة لموتسارت. اللينك للمقطوع موجود في التفاصيل. مدة الاستماع للموسيقى كانت بين 15 دقيقة لساعتين، أما فحص ضغط الدم استمر لساعتين زيادة بعد توقف الموسيقى. نتيجة التجربة بيّنت أن الاستماع للموسيقى أدى لانخفاض ضغط الدم واستمرار هذا التأثير لمدة نص ساعة بعد توقف الموسيقى. وبالإضافة لفحص ضغط الدم، فحصوا نسبة الكالسيوم في الدماغ ولاقوا ارتفاع ملحوظ في الهرمونات المفيدة والناقلات العصبية. هاي النتيجة بتبين فوائد الموسيقى في تخفيف حدة العوارض في بعض الأمراض العصبية. بحث ثاني أقيم في ماليزيا عن تأثير الموسيقى على النشاط العقلي، تكون من تجربتين. واحدة بتفحص تأثير الموسيقى للمدى القريب، والثانية بتفحص للمدى البعيد. التجربة الأولى فحصت المشتركين في 3 حالات. الأولى كانت بدون موسيقى، الثانية كانت بعديه ما سمعوا موسيقاها المفضلة، والثالثة كانت بعد ما سمعوا موسيقى خصوصي للاسترخاء. الحالة المزاجية عند المشتركين تنوعت بين 6 حالات، منها سلبية ومنها إيجابية. بعد الاستماع للموسيقى المفضلة الأغلبية تحسن مزاجهم، وبعد الاستماع لموسيقى استرخائية 78% كانوا شاعرين بالاسترخاء. أما التجربة الثانية بعيدة المدى كانت مدتها أسبوعين، مع الاستماع لموسيقى الألفا لمدة نصف ساعة كل يوم. الفحص كان ب3 مراحل: بدون الاستماع للموسيقى، بعد الأسبوع الأول، وبعد الأسبوع الثاني. نتيجة هاي التجربة بيّنت تأثير أقوى ومستمر أكثر على المشتركين مقارنة مع التجربة الأولى القصيرة. في دراسة انعملت عن الاستماع للموسيقى خلال فعالية أو مهمة عقلية، ركزت على 3 أنواع موسيقى: روك صاخب، جاز، وموسيقى كارناتية. المهمة كانت في موضوع الحساب. تخطيط كهربية الدماغ ال EEG خلال الاستماع والمهمة بيّن إنه الروك الصاخب ما كانش فيه له تأثير يذكر. أما موسيقى الجاز فبيّنت تحسن في المزاج وتخفيف للضغط خلال المهمة. والموسيقى الكارناتية بيّنت زيادة في التفكير الفعال خلال المهمة. هاتوا نيجي نحكي عن تأثير الموسيقى على تطور القدرات الإدراكية عند الأطفال. في تجربة انعملت في 2004 على 144 طفل بعمر 6 سنين، نعمل فحص ذكاء لكل طفل قبل الدخول للصف الأول، وكمان فحص قبل الدخول للصف الثاني. بين الفحص الأول والثاني لمدة 36 أسبوع قسموهم ل4 مجموعات عشوائية بغض النظر عن نتائج فحص الذكاء. مجموعة أخذت دروس بيانو، مجموعة دروس غناء، ومجموعة دروس تمثيل دراما، ومجموعة أخذت ولا شيء ما أخذتش شيء. الأطفال اللي حصلوا على دروس موسيقى كان عندهم تطور أكبر من المجموعات الثانية. وزيادة عن هيك وهي لازم أقرأها، المهارات الحركية الدقيقة والتركيز وعدم الالتهاء والقدرة على التذكر كانت برضو متطورة أكثر من الباقي. ننقل من الأطفال للبالغين. في تجربة انعملت على 36 موسيقيين محترفين مقارنة مع 36 غير موسيقيين. أعطوهم امتحانين: واحد بفحص تقدير المساحة المرئية، وواحد بفحص استيعاب اللغة. في الامتحانين الموسيقيين حصلوا على نتائج أفضل من غير الموسيقيين. خلال التجربة شغلوا الموسيقى مرة بدون أخطاء ومرة مع أخطاء. في امتحان تقدير المساحة المرئية ما كانش فيه تأثير على أداء الموسيقيين وغير الموسيقيين على الامتحان، بس في امتحان اللغة أثرت بشكل سلبي. ومع هيك نتائج الموسيقيين المحترفين كانت دائما أفضل من نتائج غير الموسيقيين. كنت بتتثاوب بطريقة مزيفة، بس عن جد تعبانة،
هاي كانت حقيقية. بكفي لليوم صح؟ مع انه في كثير ابحاث حاب احكي عنها، بس بدي التزم لقصر الفيديو. بتمنى هالمعلومات تحفزكم تسمعوا اكثر، تسمعوا الموسيقى اكثر وبطرق مختلفة اكثر، يكون في هيك حس استكشافي اكبر لانواع مختلفة ولا طرق اصغاء مختلفة وكل هاي الاشياء. بتمنى تكون المعلومات اللي شاركتها حلوة. خبروني شو رايكم ونهاركم سعيد. ملاحظة: هذا الفيديو هو جزء من وظيفة رح أسلمها آخر الشهر، فرجاء ساعدوني أوصل نسبة مشاهدات عالية عشان أخذ علامة منيحة بليز. انتوا بتتعلموا عن الموسيقى وأنا باخذ علامة عالية، يعني اثنيناتنا مستفيدين. ومين بيعرف، يمكن إذا نجح البرنامج أكمل فيه. عم بطلع حالي في أنا منيحة. شو عم تعملي في حياتك إسا؟ أنا منيحة. شو أنا إسا. أنا منيحة. شو أنت إيه؟ أنا منيحة. اوكي أوكي. على الترم. I can't see you. وبالإفاضة